حرب جديدة في غزة. إسرائيل تشن الهجوم والجهاد الإسلامي ترد بمئات الصواريخ، ضحايا من المدنيين ومحاولات للوساطة. غزة على صفيح ساخن من جديد. تزامنا مع حرب أوكرانيا المشتعلة منذ أشهر والتوتر الحاصل بين الصين وتايوان، عادت فلسطين للواجهة من جديد بعدما شنت إسرائيل غارات جوية على قطاع غزة استهدفت قياديا بارزا في سرايا القدس التابعة لحركة الجهاد الإسلامي، وهو قائد القطاع الشمالي تيسير الجعبري. القصف الإسرائيلي لم يطل مواقع الجهاد الإسلامي فقط، بل استهدف أبراجا سكنية في قطاع غزة في سيناريو مشابه لحرب رمضان عام 2021، عندما ركزت الطائرات الإسرائيلية على استهداف الأبراج داخل القطاع بهدف شل الحركة فيه بشكل كامل. الجعبري هو من أقارب القيادي السابق أحمد الجعبري، الذي كان يعتبر الرجل الثاني في كتائب القسام، واغتالته إسرائيل عام 2012. انضم تيسير لحركة الجهاد الإسلامي منذ طفولته، وكان مسؤولا عن الرابطة الطلابية فيها. اعتقل لعدة سنوات في السجون الإسرائيلية، كما اعتقلته أجهزة أمن السلطة الفلسطينية عدة مرات، وذلك بعد توقيع اتفاقية أوسلو للسلام عام 1993. عام 2019 عين الجعبري مسؤولا عن المنطقة الشمالية للقطاع، وذلك خلفا للقيادي الذي اغتالته إسرائيل بهاء أبو العطا. تعرض قبل تلك الترقية لمحاولتي اغتيال باءت بالفشل، واعتبرته إسرائيل هدفا مهما لها لدوره المباشر في الكثير من العمليات العسكرية، على رأسها مشاركة الحركة في معركة سيف القدس. اغتيال الجعبري الذي خلف معه مقتل 15 فلسطينيا وأكثر من 100 مصاب أعاد المواجهة بين الفلسطينيين وإسرائيل مرة أخرى، حيث ردت حركة الجهاد الإسلامي باستهداف المستوطنات الإسرائيلية بمئات الصواريخ. لكن التوتر الحقيقي والتجهيز للمعركة لم يبدأ مع اغتيال الجعبري فقط، بل جهزت له إسرائيل منذ بداية الشهر، إذ اعتقلت القيادية في الحركة بسام السعدي، والذي يعتبر المسؤول الأول عن العمليات ضد إسرائيل في مخيم جنين، الذي بدوره يعتبر واحدا من أبرز مواقع الحركة في الضفة الغربية. اعتقال السعدي كان يحمل معه مواجهة وشيكة بين الطرفين، حيث كانت تعلم إسرائيل بأن حركة الجهاد سترد عليه بشكل مباشر لتوقت سريعا موعد اغتيال تيسير الجعبري، وتوجه بذلك ضربتين للحركة في ذات الوقت. قبل عملية الاغتيال كان الجيش الإسرائيلي قد استدعى 25 ألف جندي من جنود الاحتياط، والذين توزعوا في مختلف القطاعات البرية والجوية وحتى للخدمات في القبة الحديدية، وكلها تجهيز للرد من الفصائل الفلسطينية التي كانت تعلم إسرائيل تماما بأنها سترد على الاعتقال ومن ثم الاغتيال. تل أبيب وبعد يوم من القصف المتبادل قالت عبر الناطق باسم الجيش أنها تستعد لعملية في غزة ستستغرق أسبوعا على الأقل، وأنها لن تدخل بمفاوضات للتهدئة خلال تلك المرحلة. حركة الجهاد الإسلامي بدورها ردت بأن المعركة مستمرة ولا يوجد مجال للتفاوض حاليا حتى تحقيق الرد اللازم، ذلك على الرغم من محاولات مصر الدخول في وساطة للتهدئة بين الطرفين. الملفت في المواجهة الأخيرة كان استثناء إسرائيل لحركة حماس من القصف، حيث لم تستهدف أي أهداف تابعة لها، واعتبرتها تتخذ موقف الحياد في تلك المواجهة، لكنها في ذات الوقت حذرتها من التدخل. وعلى الرغم من إطلاق حماس لبيانات تدين الهجوم وتؤكد التضامن لمواجهة إسرائيل، إلا أنها لم تشارك بالمواجهة بشكل فعلي لتتخذ بذلك موقف الحياد كما وصفت إسرائيل تماما. في ذات الوقت يرى مراقبون ومتابعون للمشهد الفلسطيني أن هجمات إسرائيل لا تقتصر على الداخل الفلسطيني فقط، بل لها أبعاد دولية أكبر من ذلك بكثير تدخل فيها العديد من الدول والحسابات، إذ تعتبر حركة الجهاد الإسلامي من أكثر الجماعات ارتباطا بإيران، حيث يرتبط الاثنان بعلاقة عمرها أكثر من 35 عاما.
بالإضافة لعلاقتها مع الميليشيات الشيعية في العراق وحزب الله في لبنان، ما يعني أن إسرائيل اتخذت قرار مواجهة الحركة للرد على إيران التي اتجهت بشكل مباشر لإفشال الاتفاق النووي الأخير. كما تتخوف إسرائيل من هجوم مشترك للميليشيات التابعة لإيران عليها، خصوصاً في ظل التوتر الحاصل مع ميليشيات حزب الله في لبنان على خلفية النزاع على حقل كاريش النفطي الذي هدد حزب الله بشن حرب على إسرائيل في حال اقترابها منه. وقد نجحت إسرائيل في اليوم الثاني للعملية باغتيال قيادي جديد من الحركة، وكان هذه المرة خالد المنصور، وهو واحد من أبرز القياديين العسكريين في سرايا القدس، حيث استهدفت الطائرات الإسرائيلية منزله في رفح جنوب قطاع غزة. المنصور سبق أن تعرض لعدة محاولات اغتيال لكنه نجا منها جميعها، حتى تمكنت إسرائيل في 6 أغسطس من اغتياله. تستمر المواجهة اليوم ويستمر معها سقوط الضحايا، فيما تبقى المعدلات الدولية حاضرة في الصراع الفلسطيني الإسرائيلي، ولا يعلم أحد متى ينتهي وتنتهي معه المعاناة.